Connection established. السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نستخرجوا مثلا petite valeur او لا grande valeur. عندنا جوج ديال les fonctions نخدموا بهم اليوم ان شاء الله. هاد petite valeur اللي هي تتسمح لك مثلا باش تعرض الاصغر قيمة في سلسلة البيانات. مثلا عندك واحد البيانات وبغيتي تعرف شنو هي اصغر قيمة مثلا عندك، يمكن لك تستعمل هاد la fonction هادي petite valeur. او الا كانت عندك مثلا اكبر قيمة وبغيتي تعرفها مثلا، تنستعملوا مثلا ال grande valeur اللي هي العكس ديال petite valeur، وتتعطيك مثلا اكبر قيمة عندك في هذاك الجدول المعطيات او لا البيانات ديالك. واخا ال fonctions هادو بجوج بهم اللي هما des fonctions مثلا statistiques في l'Excel. واخا هاد les fonctions هادو fonctions statistiques في l'Excel، كيفاش غادي نخدموهم؟ داكشي اللي غادي نديرو دابا. واخا هادي ال fonction déjà خدمتها معاكم، déjà خدمها قبل، راه كاين الفيديو ديالها في يوتيوب اولا بالنسبة حتى للفيسبوك. شوفوها ليا rang اللي هي هادي le rang، كيفاش غادي نخدموها. نعاود نمسح هادشي ولا نخدمو معاها ماشي مشكل، ما فيها باس. تساوي le rang، نكتبها بحال هكا، double clic، داكشي خفيف ظريف. تمشيو le nombre ديالنا اللي هو هذا، point virgule اولا ال virgule. واخا للاشارة هنا، يا اما كاين الناس اللي يخدموا ال point virgule اللي هي هذه نقطة فاصلة، او لا يمكن يخدموا بال virgule على حسب ال version اللي عندهم. انا ال version عندي ب l'anglais، داكشي علاش ال système ديالي ب l'anglais، داكشي علاش. واخا مزيان، هنا ال référence او المرجع ديالي اللي هما هادو كاملين. Voilà، point virgule او لا virgule، وهنا غندير مثلا décroissant وغنسد القوس ديالي وغندير entrée. Automatiquement شوفوا هنا عطاتني 7 7. اذا شنو غنجي لهنايا، انا بغيت مثلا نجي ندير الواحد وغندير entrée بحال هكا، double clic. نقدر ندير بحال هكا، عطاني erreur. شنو نسيت؟ نسيت هنايا ما درتش fixer او لا figer les cellules ديالي. F4 ندير entrée. Voilà، غنجي بحال هكا، هما عطاوني ديالي صحيحه، كلشي صحيح مزيان. دابا ديك fonction petite valeur كيفاش غادي نخرجها؟ غنمسح هادي وغنجي لهنايا غندير تساوي، غنكتب petite valeur اللي هي هكا، هي هادي طلعت لي هنايا، double clic عليها، تيقول لك عطيني ال matrice اللي بغينا ناخذ منه المعلومات او المرجع، هو هذا هو اللي ناخذ منه المعلومات. مزيان، هنا تيقول لك هاد ال K هادي واش بغيتيها رقم واحد ولا جوج ولا شنو بغيتي la valeur اللي بغيتي تطلع لك نتايا بغيتيها. انا غندير مثلا la valeur رقم واحد، طلع ليا اصغر وحده هي اللي تطلع ليا مثلا بحال هكا. غنسد القوس ديالي وغندير entrée. لاحظوا معايا الا جيت لهنا ودرت عاوتاني كذلك هنايا F4 اللي غنفيكسي بها او نفيجي بها les cellules ديالي، غندير entrée. نقدر نجي لهنايا ندير double clic، عطاتني. الا مشينا لهنا للطابلو ديالي، لاحظوا معايا ها هي اصغر وحده، ها هي هادي اللي هي 0.42، هي هادي القيمة الصغيرة اللي عندي في الطابلو ديالي هي هادي. القيمة الثانية الصغيرة اللي عندي هي اللي هي 0.45 اللي هي كذلك ها هي هادي 0.45. القيمة الثالثة اللي عندي صغيرة اللي هي صفر فاصلة أو لا 0.54 اللي هي هادي 0.54. وهكا غادي نكون مثلا استخرجت هاد ال petite valeur أو لا خرجت بهاد ال fonction هادي خدمت بها. نعاودو نطبقو على هاد الأرقام اللي عندي هنا من 10 عندي حتى ل 80. بغينا نشوفو الثلاثة الأوائل، ثلاثة ديال الأرقام الأوائل اللي صغار عندي في هاد الجدول هذا أو في هاد المعطيات اللي عندي هنايا. غنجي لهنايا غندير تساوي، واخا نكبرو شي شوية بحال هكا، تساوي، عفوا، تساوي petite valeur، double clic عليها، ال matrice اللي هي هادي، غنسيليكسيوني هادشي كامل بحال هكا. انا بغيت الاولى غنكتب مثلا واحد، voilà غنكتب مثلا واحد وغنسد القوس ديالي وغندير entrée. ما عطاتنيش، علاش ما عطاتنيش؟ حيت الا مشينا هنا رقم واحد ما فيه حتى شي حاجة. غنمشيو مثلا la cellule اللي هي 5، غنجي لهنا مثلا او لا نقدر نسيليكسيوني هادي وغنمشي لهنايا ونرجعها standard. الا شفتو معايا هنايا ثلاثة الأوائل اللي هي 10 20. 30، اللي هي دي 10، 20، 30. واخا، دابا ندوزو مثلا ال grande valeur اولا ال fonction اللي هي العكس ديال petite valeur، تعطيك القيمة الكبيرة اللي ما كما تنشوفو هنايا. واخا، مزيان. Le rond déjà خدمناها، نعاودو نخدموها هنا حتى هي، ما فيها باس. كذلك اللي خدمناها واستفدنا منها وعاودنا خدمناها، راه ماشي مشكل، كلشي تيستافد. بحال هكا غنمشي مثلا le nombre ديالي اللي هو هذا، point virgule اولا نقطة فاصلة، ال matrice ديالي ولا ال référence ديالي اللي هو هذا، point virgule. هنا ندير décroissant اولا كرواسون، غنديرها مثلا 0، غنسد القوس ديالي وما غنساش لهادي، غنفيكسيها وغندير لها F4. واخا، ندير لها الدولار F4، entrée. غنجي لهنا double clic، انا خرجتهم بحال هكا. متفقين؟ مزيان. دابا هنا بغينا نخدمو ال petite valeur اولا بغينا نخدمو ودي grande valeur، اش غندير؟ تساوي grande valeur، غنكتبها بحال هكا، double clic، ال matrice اللي هو هذا، voilà، point virgule. انا مثلا بغيت رقم الاول، رقم 1، وغنسد القوس وغندير entrée. الا شفتو معايا هنا غنرجعها بالدرهم، voilà، رجعتها بالدرهم. الا شفتو معايا هادي غتلقاوها هي رقم 1 اللي هي، نشوفو، ها هي بادية ب 656. الا مشينا هنا ها هي 656، 767، اللي هي هادي رقم الاول. تساوي عاوتاني كذلك grande valeur، كليكي عليها، غنمشي لل matrice ديالي بحال هكا كامل، point virgule، غندير رقم 2 وغنسد القوس ديالي. الا مشينا مثلا هادو نديرو لهم جوج بحال هكا، نديرو لهم الدولار باش ماشي كل وحده نقادوها بوحدها. ها هي هادي 570، 868، اللي هي هادي، ها هي هادي 570، 868، هي رقم 2. رقم 3 هي غتخرج لنا هو هذا 523. نشوفو واش هو اللي غيخرج لنا او لا لا. grande valeur، matrice، point virgule، رقم 3، سد القوس، ندير entrée. هو هذاك اللي خرج ليا 523، 786، هو داك المبلغ. اذا راه عندي كلشي صحيح، هما هادو الثلاثه الاوائل. ندير لهم بحال هكا ونجي مثلا ندير لهم الدرهم، هما هادو الثلاثه الاوائل كما تنشوفوا عندي هنا. ها الرقم الاول، ها الرقم الثاني، ها الرقم الثالث. نعاودو نطبقوها مثلا على هادو اللي عندي هنايا. نجيو لهنايا مثلا وغندير تساوي، اولا سمحوا لي نكبر شي شويه الخط هكا، voilà. ندير تساوي هنايا، ندير grande valeur بحال هكا، double clic عليها، ال matrice، ناخدو مثلا هاد الارقام هادو هما هادو باش نشوفو الثلاثه الاوائل شكون هما. نديرو بحال هكا مثلا، نديرو الرقم الاول، عفوا، نديرو الرقم الاول، نسدو القوس وغندير entrée. الا شفتو الرقم الاول راه هو 700. نعاودو مثلا نديرو تساوي، عفوا عفوا عفوا، نديرو بحال هكا، اي حاجه تعلمناها راه مزيان. تساوي grande valeur بحال هكا، غنمشي لهادو، ناخد هادو بحال هكا، ندير point virgule وندير الرقم 2 مثلا وغنسد القوس ديالي وغندير entrée. هي هذيك القيمة الثانية اللي هي 600، والقيمة الثالثة اللي هي تكون هي 500. تساوي grande valeur، double clic عليها، ناخدو هنا بحال هكا وغنديرو point virgule او لا virgule ونديرو رقم 3، la valeur رقم 3 اللي بغيت، وغندير entrée. الا شفتو معايا ثلاثة اولا ثلاثة ديال القيم اللي عندي ولا ثلاثة ديال الارقام اللي كبار عندي في هاد الطابلو هذا اللي هو عندي 700، 600، 500. ها هي دي 700، 600، 500، هادو هما ثلاثة ديال الارقام اللي عندي كبار في الجدول ديالي. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد ال petite valeur وال grande valeur. نتشوفوا فيديو جديد والله يدير الخير، دمتم سالمين.